من بعد نهار طويل ديال ال coulage ديال ال dalle، عمرنا ما كنخليو القنوات ديال البومبا بلا غسل، حيت الا قصح البيطون لداخل ديال هذيك ال bras de distribution التنقية كتولي شبه مستحيلة، وحتى ممكن نكسروا هذاك ال tube كامل. الحل هاد الكره ديال الفوم كتدخل من الفوهه ديال ال conduite، ومن بعد كدوز فيها اما بالهواء مضغوط واما بالماء تحت الضغط. الكره كتشفط وتدوز في هذيك الشبكة كاملة ديال tube، كتمشي في نفس الطريق اللي مشى فيها البيطون، كتحك كتضغط وكدي معاها البقايا حتى كتخرج من الفم ديال هذيك ال bras، فين كيشدوها باليد ولا كيسقطوها في واحد الخزان صغير. غالبا كتكون مصنوعة من ال foam polyuréthane وكتكيف راسها مزيان مع دوك المنعرجات والجدران الداخلية ديال ال conduite، وكاين منها انواع ب densité مختلفة على حساب الخدمة.